طيب السلام عليكم يا شباب. النهاردة هيبقى أول فيديو في الماث 2، أو عموما الماث 2 ظهر فيه مشاكل أكتر من الماث 1 بكتير، وده طبيعي يعني عشان الصعوبة بتتدرج. الماث 2 أصعب من الماث 1 ودي حقيقة. الماث 2 بيبتدي بداية في أول المحاضرات بالسيرفس أرياز بتاعت اللي خدناها دي كلها، وبعد كده الدومين والرينج، وبعد كده بارشل ديريفيتيف. وهو ده اللي انا هبتدي بيه. الدومين والرينج والسيرفس اريا دي حاجات نسبيا سهلة، ما نضيعش فيها وقت ان انت تقعد تسمع فيها فيديو كبير، يعني انت تسمعها ملزمة اي معيد او اي حاجة هتخلص لك الدنيا. تمام، نبتدي ببارشال ديريفيتيف. دلوقتي انت عندك فانكشن من اللي احنا كلنا نعرفها، وهو equal f of x. مفهوم الديريفيتيف بتاعها ايه، او الريت اوف تشينج بتاعها ايه؟ كان limit when h tends to 0 ل f of x plus h minus f of x over h معلش انا اسف over h. فكنت بتحل دي وفي الاخر بتسميها ايه؟ y داش. ده مفهوم الديريفاتيف العادي جدا، اللي هو الديريفاتيف بتاع ماث 1. طيب ايه المشكلة اللي ظهرت؟ المشكلة اللي ظهرت ان احنا بقى عندنا functions بقت فيها variables كتير، يعني z function في x و y. دي function فيها عدد variables كتير x و y. طيب حتة في النص كده قبل ما نكمل في ال partial derivative، على حتة ال dependent أو ال independent variables في math 2. دلوقتي انت عندك x و y دول في الفانكشن اللي قدامنا دول هيبقوا independent، والz دي هتبقى dependent value. طيب يعني ايه الكلام ده بقى؟ الكلام ده معناه ان انت سي مثلا انت ما عندك فانكشن سهلة جدا z equal x plus y. الكلام ده معناه ايه؟ ان انت ما تقدرش تعرف value للزد دي الا لما تعوض عن value لx و y. يعني انت في الاخر عشان تعرف قيمة الزد دي مثلا هتقول let ان الx equal 1 والy equal 1، يبقى then الزد equal 2. ليه؟ لان الزد بتعتمد عليهم هما الاتنين. طيب ده مش لازم، في مسائل من سياق كلام ممكن تطلع مثلا هي الواي هي اللي ديبندنت، فانت عشان تقل عشان تعرف قيمة الواي بتعمل ايه؟ تيجي برضه تعمل نفس الستبس. انت مش هينفع تعوض عن الواي، فهتقول ان let z equal 2 وان x equal 1، يبقى z الواي equal 1. زي بالظبط لما بتيجي تعمل في الايكويشن اوف بلين عشان تعرف نقطة، كنت بتعوض عن اتنين اللي هم غالبا بيبقوا اكس وواي، تقول مثلا لت ان الاكس بزيرو والواي بزيرو، يبقى زن الزد بكذا، ودي نقطة في البلين. طيب دي حتة في النص كده على dependent وال independent variables هنحتاجها بعدين في ال partial derivative. طيب ايه بقى قصة ال partial derivative او ابتدى ازاي؟ احنا دلوقتي صار عندنا function اللي هي قلنا عليها z equal f و x و y. طب عايزين نجيب لها derivative، يعني احنا عايزين نجيب لها derivative. ايه الحل؟ قالك الحل ان انت ما تقدرش تجيب ديريفاتيف بالطريقه القديمه اللي هي بتاعت ماث 1، لان انت عندك كذا فاليو. فانت ازاي هتجيب ديريفاتيف لكذا فاليو في فانكشن؟ فايه الحل؟ قالك انت عشان تجيب ديريفاتيف للفانكشن دي لازم تعمل حاجه بسيطه خالص، ان انت هتلت واحد كونستانت وواحد فاريبل. هما الاتنين فاريبل، بس انت عشان تجيب لهم ديريفاتيف لازم تخلي واحد فيهم كونستانت وواحد فاريبل عشان تعرف تجيب له ديريفاتيف. طيب ده ازاي؟ بمفهوم الليمت اللي احنا عارفينه. هتجيب الديريفاتيف ده ازاي بقى؟ هتقول ليميت when h tends to 0 برضو ل f of x plus h when y is constant plus minus minus f of x و y على h. طيب ده احنا هنا بقى عملنا ايه؟ احنا هنا عملنا الطبيعي.
افترضنا ان الواي is constant والاكس variable وهنجيب لها derivative عادي. طيب ده هنسميه ايه؟ ده هنسميه في الاخر partial z by partial x، او زي ما بيكتبوه f of x بتبقى تحت كده، دي معناها ان انت فضلت بالنسبة لإكس بس الواي is constant. طبعا احنا بعد كده مش هنستعمل مفهوم الليمت ده تاني، لان الدنيا بعد كده يعني مفهوم الليمت ده تاني مش هتستعمله، هتشتغل derivatives عادي من اللي انت عارفها يعني. فدي حاجة. تاني حاجة، طيب انت دلوقتي جبت derivative بالنسبة لإكس، طب بالنسبة لواي هتعمل ايه؟ هترجع برضو تكتب قانون الليمت when h tends to 0 ل f of x عادي بقى ساعتها ل y plus h minus f of x و y على h when h tends to 0. ده برضو معناه ايه؟ partial z by partial y او f y. طيب ده معناه ايه؟ ان انت خليت الواي constant وجبت derivative بالنسبة للإكس. طيب ده بقى بيتعمل ازاي في المسائل؟ يعني ده بيتعمل ازاي في المسائل؟ احنا كده شفناها كلام theoretical اوي. ناخد example بسيط. لو قلنا مثلا ان z equal x cubed في y plus x squared في y plus y cubed في 2x مثلا، يعني اي example. تمام. جه قالك في الاكزامبل ده find البارشل، خلينا نكتبها بالصورة السيمبل. عايز ال fx وال fy. طيب دلوقتي انت كنت بتيجي تعمل ايه؟ كنت انت هتيجي عشان تجيب مثلا ال fx هتقول ايه؟ هتقول ان ال x is variable وال y is constant. ال y دي انت لو مش عارف تفرضها ازاي بالكونستانت وبتتلخبط في البارشل ديريفاتيف وانت بتعملها، خليها رقم من دماغك، حطها 4 5 6 7 اي رقم. تمام. وبعد ما تخلص البارشال ديريفاتيف، بس الرقم ده خليه بذاته كده، لا تضرب فيه حاجه ولا تعمل فيه حاجه. بعد ما تخلص البارشال ديريفاتيف بتاع الاكس، ساعتها هتتحول لمساله عاديه جدا اللي هي دي واي باي دي اكس القديمه. ساعتها بعد ما تخلصها شيل بقى الرقم اللي انت فرضته ده وحط واي تاني لغايه اما تتعود. طيب دلوقتي احنا هنعمل ايه؟ الواي دي كونستانت والاكس دي فاليبل، فالاتنين اكس دي فاليبل بتاعها دي كفاليبل الديريفاتيف بتاعها ايه؟ الاكس سكويرد دي هتبقى الديريفاتيف بتاعها ايه؟ 2 اكس. والواي دي كونستانت ينزل زي ما هو، انت مش هتجيب له ديريفاتيف في واي، زائد 2 واي كيوبد اكس. الاكس الديريفاتيف بتاعها ايه؟ ب 1 في 2 واي كيوب هينزلوا زي ما هما اللي هما ايه؟ ستيلس ايه؟ اس كونستانت. يبقى التاني ايه اللي حصل؟ احنا خلينا الواي دي فاليبل والاكس دي كونستانت. الاكس دي فاليبل والواي دي كونستانت، كانها رقم 1 2 3 4 اي رقم. تمام. وجبنا ديريفاتيف عادي جدا بالطريقه اللي احنا عارفينها. الاكس سكوير الديريفاتيف بتاعها 2 اكس، وطالما مضروبه في كونستانت الكونستانت ده ينزل. بس بدل ما انت مسميه رقم، لا ده فاليبل بس احنا افترضناه كونستانت مؤقتا لغايه اما نجيله عشان نجيب له بارشال ديريفاتيف. وعملنا كده في الناحيتين. طيب الاف واي بقى دي هتبقى ايكوال ايه؟ نفس الكلام، هترجع تخلي الاكس دي هي اللي كونستانت والواي فاليبل، والواي الديريفاتيف بتاعها بكام؟ ب1. تبقى هنا اكس سكويرد بلس 2 واي كيوبد اكس. 2 اكس دي تنزلها الاول كده تخلص منها، والواي كيوبد دي هتبقى الديريفاتيف بتاعها 3 واي سكويرد في 2 يبقى دي 6 في واي سكويرد. كده انت جبت الديريفاتيف. طبعا دي صورة سيمبل خالص كاكزامبل كده للبارشال derivatives وازاي بيجي، وغالبا دي ما بيجيش الامتحانات. طيب ايه اللي بيجي بقى؟ اللي بيجي ان انت بقى ايه، كنت زمان، ودي اول صورة من صور partial derivatives اللي بجد، ان انت زمان كنت تقدر تجيب الواي داش، الواي دبل داش، الواي تريبل داش، وحتى كنت تسميها بعد كده الواي فورس والواي فيفث واتك، لغاية زي ما انت عايز بقى تجيب derivatives زي ما انت عايز. طيب هل الكلام ده مش مطبق في البارشال derivative؟ لا مطبق. طيب مطبق ازاي؟ مطبق بس بصورة تانية. كان بيجي انت كنت تجيب تفاضل مرة واتنين وتلاتة ورا بعض من غير ما تعمل حاجة. لا دلوقتي بقى انت هتعمل حاجة. فخلينا ناخد example. جه قالك ان z equal sin x cosine y
بلس اي باور 2x y. جه قال لك انا عايز بقى ايه الهاير ديريفاتيف بيتكتب ازاي. الهاير ديريفاتيف ليه صورتين، يا اما تكتبها بالصوره السيمبل خالص، تكتبها find، هو ممكن يجي يقولك في السؤال ايه حاجه من الاتنين، يا اما find f x x او f y y او f x y، او يقول لك all second derivatives لان انت all second partial derivatives لان انت عندك كذا partial derivatives. او يكتبها ازاي بقى، يكتبها partial z squared، ده بالنسبة لدي يكتبها partial z squared على partial x squared. وبالنسبة لدي يكتبها ازاي بقى، يكتبها partial z squared على partial y squared لان هما اتنين زي بعض. بالنسبة دي بقى ليها طريقة كتابة تانية، تكتب partial z دي ثابتة بس ما تبقاش squared. انت الاول فضلت بالنسبة لمين عملت partial derivative بالنسبة لاكس مكتوبة كده على اليمين، وبعد كده ترجع تاني تعمل لها partial derivative بالنسبة لواي تتكتب على الشمال. يبقى اللي على اليمين في الميكسد ديريفاتيف ده اسمه كده ميكسد بارشال ديريفاتيف. اللي على اليمين في الميكسد بارشال ديريفاتيف هو اللي اتعمل الاول، واللي على الشمال هو اللي اتعمل التاني. بعدين خدنا الميكسد ديريفاتيف ثيوري في المحاضرة ان مش فارقة الترتيب، سواء عملت دي الاول او عملت دي التاني، فالفانكشن ايه مش فارقة، انت عملت مين الاول مين التاني ويديك نفس الناتج. تمام، دي الصورة اللي ممكن يجي ايه يكتب بيها السؤال زي ده find all second derivatives او fxx و fyy و fxy او partial to z by partial x squared او وغالبا يعني الصورة اللي بتيجي هي يا الصورة دي يا الصورة الأخيرة، لكن الصورة اللي في النص دي ما بتجيش ان هي هتطول اوي لما يجي يطلب منك الكلام ده كله. خلينا ايه نحلها على شكل الصورة التانية دلوقتي عشان نفهم بس الدنيا ماشية ازاي. اللي هو ايه find all second partial derivatives. هنا في function بيقول لك ان z equal sin x cosine y plus 2x e power 2xy. اول حاجة هتعملها حاجة لازم يعني، ودي خطوة ثابتة في ال partial derivatives، هتجيب ايه، هتيجي تجيب ال fx اللي هي ايه هتفاضل بالنسبة للx الاول. يعني y is constant، اعتبر ان الكوزاين اكس واي دي سميها رقم، وبعد كده اما تخلص شيلها وحط رقم تاني لغاية اما تتعود. فالواي هنا constant. الساين زد الديريفاتيف بتاع ايه كوزاين الساين اكس كوزاين اكس في كوزاين واي اللي هي ايه is constant بلس الاي احنا عارفين ان الديريفاتيف بتاعها هو اللي فوق، هو اللي مرمي على الباور فوق، هو ايه الديريفاتيف. فاتنين اكس واي الاكس ديريفاتيف بتاعها بوان، ويبقى 2 واي، يبقى تنزل ترمي 2 واي تحت جنب الاي في اي باور 2 اكس واي. خلصت الاكس ترجع تجيب الاف واي. الواي هنا variable والاكس is constant، تنزل الساين اكس زي ما هي، الكوزاين واي بنيجاتيف ساين واي بلس نفس الكلام اللي حصل فوق 2 اكس واي. الواي variable والاكس is constant، الواي الديريفاتيف بتاعها يبقى ب1 في 2 اكس، تنزل ال 2 اكس تحت يبقى ايه اي في اي باور 2 اكس واي. كده انت خلصت الفيرست ديريفاتيف، بس هو مش عايز كده، هو عايز يقول السكند ديريفاتيف. فانت كأنك بقى ايه هتبتدي مسألة جديدة. الاف اكس دي هتعمل لها differentiation تاني with respect to x فتسميها اف اكس اكس. هتفترض برضو ان الواي is constant والاكس هي اللي variable، كوزين واي دي is constant تنزله، كوزين اكس الديريفاتيف بتاعها بايه بنيجاتيف ساين اكس بلس الاتنين واي دي نزلها في اي باور 2 اكس واي. الاكس فاليو الاكس فاليبل والواي از كونستانت، الاكس ديريفيتيف بتاعها في 1، فيبقى 1 في واي هتبقى 1 في 2 واي هتبقى 2 واي، تنزل تلاقي 2 واي، يبقى ده هيدينا 4 واي سكويرد في اي باور 2 اكس واي. تمام كده انت جبت اول سكند ديريفيتيف. في اتنين لسه تانيين، في هو اكتشولي بقى 4 بس احنا هنيجي على التالت والرابع ده ونتكلم فيهم. بعد كده ايه هنجيب الاف واي واي. هنفترض هنا بقى إيه في الايكويشن دي كده ان الاكس از كونستانت والواي ده ايه اللي فاليبل. نزل النيجاتيف ساين اكس، الساين واي الديفيتيف بتاع كوزاين واي بلس الاتنين اكس دي هتفضل موجودة زي ما هي، الاي باور 2 اكس واي، الواي فاليبل اكس از كونستانت، الواي الديريفيتيف بتاع 1 في 2 اكس،
تنزل تلاقي 2x تبقى 4x سكويرد في e باور 2x y. تمام كده انت خلصت second derivative. في بقى mixed derivative theory دي بتقولك ايه؟ ان لو الفانكشن is continuous، وطالما درس الكونتينيوتي والليميت اتلغى، فانت اي فانكشن تجيلك انت دايركت تتعامل معاها ان ايه؟ continuous function. الثيوري بتقولك ايه؟ ان ال fxy هي equal fyx. فمش فارق انت فضلت بالنسبة لواي في الاولى او فضلت بالنسبة لاكس في التانية، هما ايه الاتنين كده كده ايه equal. دي ثيوري مش مفروض انت تبقى عارفها، يعني هو انت شغال دايركت ان هما الاتنين equal عشان function continuous. تمام. طب تعال نمسك اللي فوق دي اللي هي دي، بس هنفضلها بالنسبة لواي. يعني ايه بقى نفضلها بالنسبة لواي؟ يعني نفترض ان هنا الاكس is constant في الفانكشن دي بقى، يعني في الفانكشن دي هنفترض ان الاكس is constant والواي ايه الفاليوبل. طيب تمام. الكوزاين اكس دي نزلها زي ما هي الاول. تمام. الكوزاين واي دي بساين واي، وفي نيجاتيف تبقى ترجع تضرب النيجاتيف هنا تاني بلس. خلي بالك بقى هنا ان انت بتعمل derivative with respect to y، فانت هنا عندك derivative لاتنين فانكشن مضروبين في بعض. تمام. 2y في e باور x في 2y، دي اتنين فانكشن مضروبين في بعض. ال 2y دي فانكشن والاي والباور اللي عليها دي فانكشن تانية. فانت تمام انت هنا هتجيب derivative ل 2y في ده بلس derivative ده بلس derivative الاي في ال 2y، فال 2y derivative بتاعها 2 في e باور 2xy بلس. هتنزل ال 2y زي ما هما. هنا قلنا ان الاكس is constant والواي is variable، فالواي derivative بتاعها في 1. تنزل الاتنين اكس هتلاقي 2y يبقى 2x 2y في 2x في e باور 2xy. دي بس فكرة الهاير derivatives في ال في ايه في البارشال derivatives. يعني دي الطريقة اللي انت بتعمل بيها السكند derivative. تمام. فالموضوع فيها هو سهل ان انت ايه، بس هي فكرة انت في الاول بس على ما تتعود ان انت تثبت constant وتغير variable وتجيب derivative الكونستانتس بالنسبة للايه للvaluables. تمام. طيب مسألة تانية. في المسألة دي بيقول ايه؟ بيقول لك انت عندك function اسمها z equal tan inverse sin x plus ln cosec y. طبعا التان انفرس والساين انفرس والكوزاين انفرس وكل الانفرس فانكشن معانا والهايبربوليك فانكشنز معانا والانفرس هايبربوليك فانكشنز برضو ايه معانا. فانت يعني ايه هتذاكرهم برضو زي العادي. فهو هنا بيقول لك ايه؟ بيقول لك انا عايز اف اكس واي. تمام. السؤال ده فيه تريكة، يعني هو بيقول لك انا عايز اف اكس واي دي فيه تريكة. هو السؤال ده جاي ام سي كيو وانت المفروض ما تقعدش فيه ثانية اصلا. تمام. فانت الاول هتجيب الايه، هتمشي بالترتيب اللي هو قاله اف اكس واي. بالاول هتجيب الاف اكس التان انفرس اكس ديريفاتيف بتاعها 1 اوفر 1 بلس الساين انفرس اكس التان انفرس ساين اكس سوري 1 اوفر 1 بلس ساين سكويرد اكس في ديريفاتيف الساين اللي هو ايه بكوزاين اكس. كده بقى انت جبت الساين ديريفاتيف بتاع دي. بعد كده ترجع تجيب اف اكس واي تجيب الديريفاتيف بالنسبه لواي. طيب سؤال، الفانكشن دي اصلا ما فيهاش واي، فلما تيجي تعمل لها ديريفاتيف بواي الفانكشن دي كلها تديك كام؟ زيرو. فيبقى الاف اكس واي بكام؟ بزيرو. دي المفروض بقى ايه حاجه كده تبقى انت عارفها، ان طالما الاكس والواي بعاد عن بعض بماينس او بلس، يعني الاكس في جنب كفانكشن لوحدها في جنب والواي فانكشن لوحدها في جنب ومش مضروبين في بعض او ولا مقسومين على بعض، يبقى دايما لازم تعمل حسابك ان في الميكس ان الميكس الديريفاتيف بتاعهم بزيرو. دي ثيوري في اغلب الاوقات بتمشي، يعني ده سؤال اصلا على النت جاي ام سي كيو المفروض اصلا ما تقعدش فيه ثانيه. يعني انت بصيت لي الايكويشن كده مش لسه هتقعد تجيب فيرست ديريفاتيف
او first partial derivative، وبعد كده ترجع تجيب السكند ايه partial derivative. تمام، ده كان سؤال كده ايه في تريكاية. طيب نيجي بقى للسؤال التاني، وده اخر سؤال، وغالبا هو يعني هي دي الفكرة اللي ايه، يعني اللي هي ايه منتشرة في حوار partial في حوار الهاير derivatives. بيقول لك ايه، انت عندك function y w equal y squared sin z minus x squared cosec z plus x z y. طيب دلوقتي الفانكشن دي عليها 2 comments. اول comment ان هي ايه، انت هنا كده دخلت variable رابع في الفانكشن اللي هو w. دايما تعمل حسابك ان انت شغال multiple variables، انت مش شغال 3 variables بس. يعني انت ممكن تجيلك function فيها 5 6 7 8 variables وانت شغال زي ما هو يطلب. فانت مش مقيد، يعني ان انا عشان اشتغلنا 2 example z equal z function في x و y يبقى انت على طول هيجيلك function z في x و y. هو ده الشائع، لان هي دي الفانكشنز اللي هي تعتبر مشهورة وتعرف ترسم لها كيرفات وكده. اكتر من 3 variable مفيش حاجة يعني تقدر لغاية دلوقتي ترسم كيرفس لاكتر من حاجة 3 variable. فانت مش هتستفاد حاجة لما تجيب فانكشن اعلى من 3 variable اكتر من ان هو حاجة theoretical بس. لكن حاجة فيها application لا، مفيهاش حاجة فيها application. فهو هنا في السؤال ده جه قال لك ايه، جه قال لك find w دي مكان f يعني z x z. فرقة هنا بقى ايه، لينا نقطة، لينا وقفة بسيطة خالص في الموضوع ده. w z x هي equal w z x هي equal w x z. الميكس ديريفاتيف ثيوري بتساعدك في ان انت ايه، لازم تبقى عارف الحوار ده، وخصوصا ان بتوع مين ستريم عندهم امتحانهم ام سي كيو. فالدنيا دي يعني الدنيا دي معروفة، يعني انه ممكن اصلا تجيلك ام سي كيو وانت تقعد تحسب بقى فيها، وهي اصلا ايه هما بيبقوا عاملين حسابهم ان السؤال ده ياخد ثانية ولا حاجة. وبرضه نفس السؤال اللي هي بزيرو فوق دي برضه هما ممكن يكونوا عاملين حسابهم ان ايه تاخد ثانية ولا حاجة. فايه، فدي حاجة لازم تبقى عارفها في الميكس ديريفاتيف ثيوري، ان زد اكس زد هي زد اكس هي اكس زد. هي الترتيب مش فارق قد ما انت هتلتزم باللي هو هيقولك خلاص في السؤال. هو عايز دبليو زد اكس دبليو زد، هو عايز الدبليو مرة بالريسبكت زد وبعد كده اكس وبعد كده زد، فانت امشي بالايه بالترتيب اللي هو ايه قالهولك. تمام، هنرجع للفانكشن الأصلية وهنقول ايه، هنقول دبليو زد. هنا هتفترض ان اي حاجه غير الزد كونستانت. الواي سكوير دي كونستانت تنزل، الساين زد دي ديريفاتيف بتاعها كوساين زد ماينس الاكس سكوير دي كونستانت، الكوزيك زد دي ديريفاتيف بتاعها نيجاتيف كوزيك كوتان زد، ومعاك نيجاتيف تبقى بوزيتيف كوزيك زد كوتان زد بلس اكس باور زد واي. هنا في نقطه، انت دلوقتي زمان لما كان يجي لك y equal f of x على جنب، ممكن على جنب كده وكان نرجع لمسألتنا تاني، ممكن لما كان يديك y equal 3 power x كنت تيجي تقول ان ال y dash equal 3x لن 3. هنا نفس الكلام، بس هنا عشان multiple variables انت بتشتغل مع ال x constant اللي هي افرضها في السؤال ب 3. فانت عشان تيجي ترجع يعني نرجع تاني لسؤالنا، هنا ال x is ايه، هنا ال x هنا الاكس از كونستانت. تمام، فانت هتشتغل معاها ان هي ايه كونستانت عادي جدا، هتقوم منزله اكس باور زد واي، بس هتجيب ديريفاتيف الباور الزد واي، الزد ديريفاتيف بتاعها ب1 تضرب في واي. بس دايما ما تنساش دي اللين اكس. لين اكس ازاي؟ طب انت شغال ان الاكس كونستانت فهتعتبرها كانها زي ما قلنا في الاكزامبل بتاع الديريفاتيف العادي ان هي كونستانت. فلين اكس الديريفاتيف بتاعها هي الاكس باور زد واي دي هتنزل في الاخر لين اكس. تمام، انت دلوقتي جبت الديريفاتيف with respect to z، جه طلب منك بعد كده قالك انا عايز w z x z، فانت هتقوم كاتب w z x وتجيب الديريفاتيف with respect to x بقى المرة دي. تمام، هنا انت عندك حاجة، اول واحدة دي ما فيهاش x فالديريفاتيف بتاعها هيبقى بزيرو،
تاني واحدة فيها اكس، تالت واحدة فيها اكس، فانت تشتغل عادي. يعني هي اول واحدة بس مش هتجيب لها ديريفاتيف. الاتنين اكس، الاكس سكويرد دي الديريفاتيف بتاعها هيبقى باتنين اكس، والكوزك زد كوتان زد هتنزل زي ما هي بلس. دول اتنين فانكشن مضروبين في بعض، لان اكس دي فانكشن، يعني لان اكس دي فانكشن والاكس باور زد واي دي فانكشن. طب ما الواي فانكشن، لا بس انا شغال معاه ان الواي از كونستانت، فماليش دعوه هي ايه، هي فانكشن ولا مش فانكشن، مش فارق معايا. يعني هي فانكشن كونستانت، فكده كده الديريفاتيف بتاعها بزيرو. الاكس دي الديريفاتيف بتاعها هيبقى ازاي؟ كانك هي باور كونستانت، فانت هتنزل باور وتنقص واحد من الباور الجديد، فهتبقى ايه، واي زد واي، هتنزل يلاقي الزد واي دول هيلاقوا واي، تبقى زد واي سكويرد اكس باور زد واي ماينس 1 في لين اكس. ده ديريفاتيف الاولاني في التاني بلس ديريفاتيف التاني في الاولاني. انت كان عندك هتنزل الاولاني زي ما هو خالص يعني، ولا هتقرب منه، اللي هو واي في اكس باور زد واي على اللين اكس الديريفاتيف بتاعها اكس 1 over x على x. كده انت جبت ايه اللي هو طلبه w z x. تمام. تمام. هو بقى جه طلب تالت حاجة ايه بقى، انا عايز بقى w z x z. هترجع بقى تفاضل كل الكلام ده تاني with respect to z. تمام. الاتنين x دي constant تنزل زي ما هي. الكوزك هكتبه معلش بلون تاني عشان ما يتلخبطش مع الفوقيه، ده الفاينل انسر، يعني ده الثيرد ديريفاتيف اللي هو ايه طلب. الاتنين اكس دي كونستانت هتنزل زي ما هي. الكوزك زد دي الديريفاتيف بتاعها ايه، النيجاتيف كوزك كوتان، حط النيجاتيف، الكوزك تنزل معاك كوتان، وفي كوتان جت عليها يبقى كوتان سكويرد زد بلس ده ديريفاتيف الاولاني في التاني، لان دول اتنين فانكشن مضروبين في بعض، الكوزك دي فانكشن والكوتان دي فانكشن بلس الاتنين اكس ترجع تنزل زي ما هي، والكوزك زد هترجع تنزل زي ما هي. الكوتان نيجاتيف كوزك سكويرد، يبقى النيجاتيف دي هتبقى بوست، البوستيف دي هيبقى نيجاتيف. كوزك سكويرد في كوزك تبقى دي كوزك كيوبد. تمام. كده انت ايه خلصت من اول واحدة دي، خلصت الديريفاتيف بتاعها. تمام. ترجع بقى ايه تمسك بلس التانية دي. هل دول اتنين فانكشنز يعني انا دلوقتي بتكلم على اللي هي دي، انت بتجيب الديريفاتيف with respect to ايه to z. هل دي اتنين فانكشنز مضروبين في بعض؟ دي اتنين فانكشن مضروبين في بعض. ادي الزد اهي وادي الزد اهي في اتنين separation، يعني هما الاتنين بعدين عن بعض، فدول اتنين فانكشن مضروبين في بعض. طب اول ديريفاتيف هيبقى ايه، الزد الديريفاتيف بتاعها ب1 وكل اللي جنبها ده ينزل زي ما هو، يبقى بلس y squared x باور z y minus 1 في ln x بلس تاني الزد اللي تحت دي زد سكوير زد في واي سكويرد اكس بار زد واي ماينس 1 في لين اكس. تمام. هتجيب ديريفاتيف عادي لزد واي ماينس 1 اللي هي الاكس الكونستانت، فزد واي ماينس 1 دي الديريفاتيف بتاعها بواي، تنزل تلاقي واي تبقى واي كيوب، اكتبها زد واي كيوب. وانت كده خلصت من الاكس باور زد واي ماينس 1 في لين اكس في لين اكس. فانت معاك اتنين لين مضروبين في بعض. من قوانين اللين ان انت دي حاجة على جنب كده ممكن نكتبها بقى بلون تاني، ان انت لما يبقى عندك لين 3 في لين 2 هي ايكوال لين 5، ان انت بتجمع الاتنين لين في بلس اللي هو اللي ايه الاتنين اللي في النص. تمام. يبقى لين اكس في لين اكس هي لين ايه 2 اكس. خلصنا ما خلصناش، لسه بقى عندك دي واي في اكس زد واي على اكس. لو انت بتجيب ديريفاتيف بالنسبه لاكس كنت هتعتبرهم اتنين فانكشن مقسومين على بعض، بس انت دلوقتي مش هتعتبرهم اتنين فانكشن مقسومين على بعض، فالاوفر اكس دي تنزل زي ما هي ولا كانك شايفها، لان انت بتجيب الديريفاتيف وزد تو ايه تو زد. الاكس زد واي انت هتعتبر تاني ان الاكس هي كونستانت والزد هي الفاريبل وواي از كونستانت. زد واي الديريفاتيف بتاعها بواي، تنزل تلاقي واي تبقى واي سكويرد في اكس باور زد واي في لين اكس. بس
مسألة طويلة شوية، بس هي دي المسائل اللي ايه recommended في حتة الهاير derivative. يعني هي دي المسائل اللي ايه بتبين زي ما بيقولوا ايه، بتبين البني ادم اللي فاهم حتة البارشال derivative من البني ادم اللي ايه اللي مش فاهمها وهو اخره يجيب بس first derivative وبس. تمام. دي كانت قصة الهاير derivatives. تمام. نخش في الحتة اللي بعد الهاير derivatives، اللي هي هتبقى the chain rule. example من الديريفاتيفز القديمة، انت كان بيبقى عندك y equal 2 x squared، ويقول لك ان ال x دي function في ال t اللي هي equal مثلا 2 t، ويجي يقول لك انا عايز ال dy ودي دي مش partial by dt، دي مش partial. فكنت تيجي تقول ايه بالتشين رول؟ كنت تقول ان dy by dt دي equal dy by dx في dx by dt، والطاير دي مع دي عشان في الاخر يديك الدي واي باي دي تي. كنت ترجع تفاضل دي بالنسبة لاكس، وترجع تفاضل دي بالنسبة لتي، وتعوض هنا تجيب الدي واي باي دي تي. طيب هل الكلام في التشين رول في البارشال ديريفاتيف هيمشي كده؟ هيمشي كده، بس هيمشي بحاجة اسمها التري دايجرام. التري دايجرام دي الحاجة الوحيدة اللي هتعرف تخليك تحل البارشال ديريفاتيف في في التشين رول. طيب يعني ايه التري دايجرام دي؟ ب the most simplest way زي ما بيقولوا، انت دلوقتي عندك f of x و y. ال f دي function في كام variable؟ في x و y اكيد. ال x وال y دول بقى اكيد functions ان شاء الله يكونوا functions في 100 حاجة، في 100 حاجة تانية مش فارقة. مثلا mno و mno، هل لازم يبقوا نفس ال variables؟ مش لازم، بس في الغالب هيبقوا نفس ال variables عشان المسألة تطول منك، لان لو هما الاتنين مش function في نفس ال variable المسألة هتبقى قصيرة يعني. فانت عندك ال fxy دي function في ال x وال y، وال x دي function في mno، وال y دي function في mno. طيب هو ايه الحل عشان انا امشي بالتشين رول؟ قالك سهلة. هو جه مثلا طلب منك ان هو عايز ال partial f by partial m، او partial z by partial m، مش فارقة. فقالك سهلة، انت اول حاجة هتعملها ان انت هتيجي تجيب اول ستيب تعملها، تجيب ال fx وال fy، جبتهم. ترجع بقى تجيب بقى ايه السكند ستيب، انت جبتهم، هتجيب partial x by partial m، وهترجع تجيب partial y by partial m، وبعد كده تكتب قانونك عشان ما تتلخبطش. فتقول مثلا finally ان partial z by partial m equal fx في partial x by partial y by partial m plus fy في partial y by partial m. لما تيجي تفك ال variables دول، fx دي اللي هي partial z by partial x في partial x by partial m plus partial z في partial y على partial y في partial y على partial m. تلاقي ان ده بيروح مع ده، وان ده بيروح مع ده، وفي الاخر هيديك ان ده في الاخر هيديك ال partial z by partial m with respect to y، وده هيديك ال partial z by partial m بس with respect to x، لان دي function في اتنين variable. طبعا محدش يقول لي ان انا طيرت ده مع ده وطيرت ده مع ده فده partial z by partial m وده partial z by partial m، ده هيدينا اتنين partial z by partial m. الكلام ده مش صح عشان احنا شغالين في two variables. تمام. خلينا نشوف الموضوع ده ايه باكزامبل. بيقول لك ايه؟ بيقول لك انا عندي function z equal x squared y cubed plus 2 xy، وبيقول لك ان ال x دي equal r sin t، وان ال y دي equal r squared e power t. بيقول لك ايه بقى؟ find partial z by partial t. طيب اول حاجه هتعملها في حل السؤال ده هي سؤال systematic. الاول خالص لازم ترسم التري دايجرام. ادي الزد،
الزد دي فانكشن في ايه؟ في اكس واي. طب الواي والاكس دول فانكشن في ايه؟ الاكس والواي فانكشن في ار وتي. طيب هو عايز ايه؟ partial z by partial t. طيب هتعمل ايه؟ الموضوع سمبست اوي. اول ستيب ما اتفقنا عليها ان انت هتيجي تجيب الاف اكس والاف واي، وبعد ما تجيب الاف اكس والاف واي ترجع تجيب partial x by partial t و partial y by partial t. تمام. رسمت التري دايجرام بتاعتك وعرفت انت ماشي ازاي من التري دايجرام بتاعتك، ترجع بقى ايه تجاوب السؤال. السؤال قال لك ايه؟ انا عايز partial z by partial t. فانت اول حاجه ترجع للايكويشن الاصليه وتجيب منها الاف اكس. احنا قلنا x سكويرد y كيوب دي هتبقى الديريفاتيف بتاعها 2x y كيوب بلس 2x y دي الديريفاتيف بتاعها 2y. بعد كده ترجع تجيب الاف y x سكويرد y كيوب دي هتبقى 3x سكويرد y سكويرد بلس 2xy دي هتبقى الديريفاتيف بتاع 2x. تمام. تمام. خلصت دي، تسيب بقى الفانكشنز دي وترجع تبص للفانكشنز بتاعت الاكس وبتاعت الواي. فانت عندك بيقول لك ايه؟ هو عايز هنرجع على كده نجيب البارشال x باي بارشال t. احنا قلنا ان الاكس ايكوال r ساين t من الجيفن اللي هو مديهولنا، فهيبقى partial x باي partial t r كوزين t. بعد كده ترجع تجيب partial y باي partial t. احنا قلنا ان ال y equal r squared في e power t. ال e power t الديريفاتيف بتاعها e power t يبقى partial y باي partial t r squared في e power t تاني. بعد كده ترجع تكتب القانون وما تعوضش دايركت، تعوض من كتابة القانون اسهل واسهل. هتضمن ان انت مش تبقى غلطان. فانت في الاخر هتقول ان partial z باي partial t equal fx في partial x باي partial t plus fy في partial y باي partial t. الاربع حاجات دول فاينالي هما معاك من جايبهم فوق. تشيل كل حاجه وتعوض في مكانها. عايز توصل للسمبلست فورم اوصل، غالبا مش هتوصل للسمبلست فورم. هو هيديك نقط تعوض بيها عشان تجيب فاينل انسر، عشان يسيروا على نفسهم في ايه؟ في التصحيح. تاني مسألة في التشين رول هي مسألة أكبر شوية، بس يعني أنت هتفضل ماشي بنفس الستبس. جدك فانكشن اسمها w equal كوزين y tan x بلس ساين انفرس z. وجي قالك ان الاكس equal لينار كوزين t، وان الواي equal sec inverse t e power r، وان الزد سوري الزد equal كوتان t. طيب الريكويرد جه قالك find partial w by partial t. طبعا التشين رول بيبقى اكبر من كده وفي مسائل احسن من كده، بس يعني ايه، انا بديك البيزك فانت بعد كده في اي مسألة هتفضل ماشي بنفس السيستم. طيب اول حاجة قلنا هنعملها هنرسم ايه؟ تري دايجرام. تيجي ترسم التري دايجرام على جنب كده. انت عندك فانكشن اسمها w دي في x و y و z. الاكس دي فانكشن في r و t، الواي دي فانكشن في r و t، الزد دي فانكشن في r و t. هو عايز ايه بقى؟ عايز partial w by partial t. فانت هتيجي تعمل ايه؟ هتيجي تعمل partial w by partial x وتسميها wx. هتجيب ال wx وال wy وال wz كأول ستيب. هو ليه بقى ال w مش كنا شغالين if؟ لا، هو غير اسم الفانكشن سماها w فانت تسميها wx، يعني مش فارقة. دي اول ستيب. تاني ستيب انت خلصتها بقى، ترجع تبص على الفانكشن بتاعت الاكس والواي والزد. هتجيب الاكس باي partial t وترجع تجيب الواي باي partial t وترجع تجيب الزد باي partial t. طبعا سوري هنا في غلطة، الزد فانكشن مش في الار، فانت ايه امسحها اصلا.
مش هتستفيد منها بحاجة. partial z by partial t. بعد كده تكتب القانون وتعوض. طيب ده هنعمله ازاي؟ هتيجي من الايكويشن الأصلية وتقول w x equal الايكويشن بتقول كوزين y tan x. الكوزين y is constant ينزل زي ما هو، والتان x الديريفاتيف بتاعها sec squared x بلس sin inverse z. الساين inverse z الزد is constant فالديريفاتيف بتاعها ايه؟ بزيرو. هنجيب partial w by partial y اللي هي wy. ال y variable كوزين y الديريفاتيف بتاعها نيجاتيف sin y في tan x عشان هي constant بلس sin inverse z. sin inverse z still is constant الديريفاتيف بتاعه بزيرو. w z equal كوزين واي كونستانت تان اكس كونستانت فالجنب اللي قبل البلس ده كله الديريفاتيف بتاعه بزيرو، والديريفاتيف الساين انفرس 1 اوفر روت 1 ماينس زد سكويرد. خلصت دي. هتسيب بقى الفانكشن بتاعت الدبليو دي اصلا ولا كأنك بصيت لها، ترجع تجيب البارشال اكس باي بارشال تي اللي هو ايه عايزه اصلا. البارشال اكس الاكس ايكوال لينار كوزين تي، تنزل اللينار زي ما هي كوزين تي ساين تي ماينس عشان ايه الديريفاتيف بتاع الكوزين نيجاتيف ساين. كده ترجع تجيب بارشال واي باي بارشال تي سيك انفرس تي اي باور ار، هتنزل اي باور ار لوحدها 1 اوفر السيك الديريفاتيف بتاعها هتبقى تي على تي سكويرد في روت 1 ماينس تي سكويرد. طبعا الكلام ده هتراجع عليه، وممكن ديريفاتيف التي يبقى فيه مشكلة انا كاتبه غلط في الماينس او عاكسهم او اي حاجة، فانا بعتذر عليها يعني لو حد يبقى يقول لي وانا ابقى صراحة يعني على الشانل، ابقى صراحة في الديسكريبشن بتاع الفيديو. تمام. كده ترجع تجيب بارشال زد باي بارشال تي كوتان تي الديريفاتيف بتاعها نيجاتيف كوزيك سكوير تي. خلصت بقى كل الكلام ده وجبت الست حاجات، ترجع تكتب قانونك عشان ما تتلخبطش. بارشال دبليو باي بارشال تي فاينالي هيبقى ايكوال ايه؟ دبليو اكس بارشال اكس باي بارشال تي بلس دبليو واي في بارشال دبليو باي بارشال تي بلس دبليو زد في بارشال دبليو في بارشال زد سوري في بارشال زد باي بارشال تي. انت اصلا معاك الست حاجات دول، ترجع تعوض بيهم تضربهم في بعض. هو في الغالب هيديك بوينتس، تعوض بالبوينتس تجيب ايه الفاليو النهائية بتاعت البارشال دبليو باي بارشال تي. تمام. هي طويلة شوية بس هي ايه نفس السيستم، هتفضل شغال في بنفس السيستم بنفس النمط. المسألة بتاعت التشين رول ليها جزئية تانية بس ممكن نخليها في فيديو لوحده، اللي هي ان هو مثلا يكتب partial w by partial t وبعد كده يعوزك تعملها partial حاجة تانية خالص بقى. دي ممكن نخليها يعني في فيديو لوحدها، تبقى مسألة في فيديو لوحدها. المسألة دي يعني حلوة حلوة بس صعبة يعني، هي محتاجة بس تركيز شويتين. فاحنا ايه خلينا نقف بس في الفيديو ده التشين رول لغاية هنا عشان الفيديو ما يكبرش اوي مننا، بعد كده ربنا يسهل في المسألة التانية. بعد كده عندنا اخر حاجه في البارشال ديريفاتيف، واخر حاجه هتبقى في الفيديو زي implicit function. ناخد example من الديريفاتيف القديمه y squared plus x squared equal 1. كنت لما تيجي تجيب الديريفاتيف دي with respect to x كنت تقول 2y في y dash plus 2x equal 0. تمام. ده اللي انت عملته هنا عشان انت هنا شغال على variable واحد وبتجيب له الديريفاتيف with respect ليه بس. ده اللي انت عملته هنا، كنت تودي الاتنين واي دي الناحية التانية بعكس الساين، كنت تودي الاتنين اكس بعكس الساين وبعد كده تقسم على اتنين اي اتنين واي وبعد كده ايه كنت تطلع الواي داش. طيب هل الكلام ده هيتعمل هنا؟ لا مش هيتعمل هنا كده. خلينا ناخد اكزامبل وهنا هتعرف ميزة ان انا قلت لك ركز في حتة الديبندنت والاندبندنت فاريبلز. هو جه قال لك ان انت عندك فانكشن زد سكويرد بلس 2 اكس واي ماينس اكس كيوب equal 0، وجي قال لك find partial z by partial x. طيب الموضوع ده هيتحل ازاي؟ الموضوع ده ليه طريقة معينة للحل. انت هتسمي الفانكشن دي كلها f وتيجي تعمل ال f دي tree diagram على جنب. ال f دي فانكشن في 3 حاجات اللي هي ال x وال y وال z. ال x فانكشن في نفسها لان هي independent variable، والواي فانكشن نفسها لان هي ايه independent variable.
نيجي عند الزد دي فانكشن في اكس وواي. الكلام ده لما تيجي بقى عشان تجيب بارشل زد ببارشل اكس، ولا كأنك شايف الزد دي دلوقتي هتعمل ديريفاتيف للاكس ومش هتعمل ديريفاتيف للواي، وهتعمل ديريفاتيف للزد with respect للاكس بس. طيب الكلام ده كله ايه theoretical ولا لينا دعوة بيه ولا كأننا سمعناه وطريقة مملة او بتغلط. ايه الحل بقى؟ قالك الحل ان انت ايه هتشتغل برضو ان انت تفرض ان الواي برقم. انت دلوقتي مش عارف تعمل لها ديريفاتيف ليه بالطريقه القديمه بتاعه الديريفاتيف القديمه؟ عشان واي. قالك خلاص افرض الواي دي باي رقم في دماغك واشتغل ديريفاتيف عادي بيه، بس لا تضرب الرقم ده في حاجه ولا تقسمه على حاجه ولا تحط الساين جنبه ولا تعمل اي حاجه جنبه، هو في رقم ساده كده تفضل شغال بيه. وبعد ما تخلص تشيل الرقم ده وتحط واي تاني. فخلاص بارشال زد باي بارشال اكس دي نشتغل عادي بالطريقه القديمه. قالك هتيجي تعمل ايه؟ الاتنين زد دي الزد سكوير دي هتبقى بارشال الديريفاتيف بتاع ايه؟ اتنين زد بارشال زد باي بارشال اكس. هو انت بتجيب دلوقتي انت تعتبر نفسك بتعمل ديريفاتيف عادي بتجيبه الاكس بلس 2 اكس واي دي. قلنا الواي دي كونستانت اي رقم في دماغنا. الاتنين اكس واي دي هتبقى الديريفاتيف بتاعها 2 واي. بارشال اكس اللي هي دي باي دي اكس باي دي اكس اللي هي ب1، انت اعتبرها هنا بارشال اكس باي بارشال اكس اللي هي ب1 ماينس 3 الاكس كيوب دي اعتبرها ايه 3 اكس سكويرد بارشال اكس باي بارشال اكس اللي هي ايه ب1. كل ده يكوال كام؟ زيرو. عشان تجيب ده في الاخر هتودي ده الناحية التانية وتودي ده الناحية التانية وتقسم على ده في الاخر، وفي الاخر تكون طلعت البارشال زد باي بارشال اكس. طبعا الطريقه بتاعت التري دايجرام وانت تسمي فانكشن اف وتمشي وراها دي طريقه صعبه ومن الاخر بتغلط. يعني هي الطريقه اللي انا بقول لك عليها دي هي اسهل طريقه. انت تشوف يعني مثلا في اكزامبل تاني جه عمل ايه؟ جه قال لك دبليو سكويرد بلس زد اكس ماينس اكس واي سكويرد ايكوال كوزيك اكس. طبعا اول حاجه عشان تحل الفانكشن بتاعت الامبليسيت فانكشن بتاع البارشال ديريفيتيف لازم الفانكشن تبقى ايكوال زيرو، حتى الايكوال كونستانت تنقل الكونستانت الناحيه التانية عشان تضمن عدم السؤال. فيبقى السوليوشن بتاع الفانكشن دي ايه؟ w سكويرد بلس زد اكس ماينس اكس واي سكويرد ماينس كوزيك اكس، كل ده ايكوال زيرو. هو قال لك انا عايز بارشال w باي بارشال x. هتيجي تعمل ايه؟ هو كل اللي عمله ان هو كتر عدد الايه الفاريبلز. ماشي. بارشل دبليو باي بارشل اكس، انت هنا عندك الواي والزد زي ما قلنا اعتبرهم رقمين في دماغك، وربنا يسهل تخلص الديريفاتيف وبشيل الرقمين اللي انت حطيتهم في دماغك وركع الفاريبلز تاني. فتقول ان الدبليو سكوير دي هتبقى 2 دبليو بارشل دبليو باي بارشل اكس بلس الاكس زد دي الزد از كونستانت، الديريفاتيف هيبقى بتاع ده هيبقى بزد ماينس الاكس واي سكويرد واي كونستانت في اكس، فهتبقى الديريفاتيف بتاع دي واي سكويرد. النيجاتيف كوزيك اكس دي هتجيب لها ديريفاتيف النيجاتيف هتبقى بوزيتيف كوزيك اكس كوتان اكس في بارشال اكس باي بارشال زد في بارشال اكس باي بارشال اكس اللي هي ب1 فمش هتكتبها. تمام. وكنت عشان تطلع ده في الاخر هتنقل ده الناحية التانية وده الناحية التانية وده كله الناحية التانية وتقسم في الاخر على 2 واي تطلع البارشال w باي بارشال x. طيب اخر اكزامبل معانا في الفيديو النهارده بيقول لك كوزاين اكس ماينس ساين انفرس زد ايكوال تان انفرس واي. وهو عايز ايه بقى؟ قال لك انا عايز البارشال زد باي بارشال واي. طيب هنعمل ايه؟ نفس الطريقه. هنا افترض ان اكس كونستنت تحطها باي رقم في دماغك، بس لا تضرب فيه حاجه ولا تجمع عليه حاجه ولا تحط فيه اي حاجه، هو رقم في دماغك كده بيور تشيله وبعد كده تحط الاكس كده تضرب فيها براحتك وتقسم براحتك ولما ترجع الاكس. لكن طول ما هو مش اكس ما تقربش من الرقم، يعني ما تقربش في الرقم الا لو هتغير الساين بتاعته. لكن لو تضرب فيه حاجه خلي اي حاجه عايز تضربها فيه حطها ما بين براكت، اي حاجه عايز تقسمها عليه حطها تحتيه بس ما تقسمهاش عليه. يعني ما تبقاش 10/2 تقوم عاملها 5 لان انت ساعتها هتكون غيرت الرقم. فخليها ايه رقم في دماغك. الحاجه الوحيده اللي انت تعملها فيه ان انت تغير الساين بتاعته لو هتنقله من مكان لمكان، لان كده كده الاكس هتغير ساينه. فهو عايز بارشال زد باي بارشال واي، فهنقول ايه كوزاين اكس دي هي الديريفاتيف بتاعها بزيرو، الساين زد دي نيجاتيف. اول حاجه طبعا احنا قلنا هنعملها معلش سوري ان انت تنقل الفاريبلز الناحيه التانية، فتبقى كوزاين اكس
minus sin inverse z minus tan inverse y equal 0. تبتدي تجيب الديريفاتيف. الكوزين اكس دي الديريفاتيف بتاعها بزيرو. نيجاتيف ساين انفرس زد دي نيجاتيف 1 اوفر روت 1 ماينس زد سكويرد في بارشال زد ماينس اوفر بارشال واي. تاني انفرس واي نزل النيجاتيف 1 اوفر تاني انفرس دي هتبقى 1 بلس واي سكويرد بارشال واي باي بارشال واي اللي هو ايه ب1. كل ده ايكوال 0. عشان تجيب ده هتودي ده الناحية التانية بعكس الساين وتضرب ده فيه وبس. وشكرا على كده تبقى انت ايه جبت البارشال زد باي بارشال واي. كده احنا خلصنا الفيديو. اللي هيبقى باقي بس ان شاء الله يبقى ليه فيديو لوحده اللي هي البروبلم بتاعت تشين رول لما يطلب مثلا بارشال دبليو باي بارشال تي وبعد كده يرجع يقول لك تاني فاضلها بالنسبه لزد. دي مساله هتبقى لوحدها لان المساله دي محببه يعني بالنسبه للستاف الماس عندنا في الكليه لان هي اكتر مساله بتغلط في حوار البارشال ديريفاتيفز كله هو المساله دي. وان شاء الله نكمل في كورس الماس وشكرا لكم.